السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات ثقة. toujours les clients تاعنا اللي راهم abonnés معنا ولا اللي راهم متابعين، عائلة كبيرة اللي demandاو لنا plusieurs salons. اليوم راح نجيكم un bouquet شباب تاع صالون اللي فيه plusieurs couleurs و plusieurs modèles. نبدا لكم premier salon. Premier salon هذا اللي سوا 12 مليون و800، فيه المساعده، نتهلاو في les clients تاعنا. Salon coquillage 7 places، هذا في ال vert bouteille، حاجة ما شاء الله، كيما يقول لك الوسخ كامل ما يبانش فيه. قاعدة تاعو 10 30، la finition تاعو كامل بال bois rouge، وزيد لها هنا le pied في le hêtre. الصالون هذايا اللي تاع ذيق. راح نوريكم دركا un autre salon، تبعونا. كما قلنا لكم خوتي، هاوليك deuxième salon تاعنا، toujours في ال coquillage. Salon حاجة ما شاء الله، كما قلت لكم 7 places، قاعدة تاعو 10 30، la finition، la couleur، bien sûr demandez على حساب الطالب تاعك la couleur اللي حبيت، وحنا نوفوا لكم كما يقول لك بالطالب تاعكم، نوصلوا لكم الامانة حتى باب المنزل. الصالون هذا اللي bien fini bien fini، حاجة ما شاء الله، وحاجه اللي تهم client تاعنا ولا العائلة الكبيرة تاعنا. ذي تاع ذيق يساعدك في الذيق، ماهوش فيه 2 متر هنا، فيه متر ونص هنا، وفيه في une place 90 سنتيم. حب يقول صالون تاع ذيق. في الاخير خوتي واش نقول لكم، بارك الله فيكم متابعين الاوفياء تاعنا. اليوم كما قلت لكم راح نجيكم plusieurs salons، توما ما عليكم غير demandez la couleur ولا اتصلوا توصل عندكم الامانه. و toujours عندنا رقم الهاتف، toujours تلقاوه اسفل الشاشه. اتصل اخي العزيز، احنا راكم في محلات اثاث ثقه. ما عليا غير نقول لكم في الاخير سلام.